مرحبا بكم في دبارة اليوم، مرحبا بك اختي نجاة. اهلا وسهلا. وصلنا برشا ايميلات وبرشا كومنتات وبرشا SMS ات يشكروا في الدباره نتاع الاسبوع الفارط واقترحوا علينا دباره اخرى باش نعملوها اليوم. بالمناسبة كلمتنا مواطنه تدعى ميم تاء، تحب تتوجه بالتحية لزوجها، مازالوا كي عرسوا، وتحب تهدي له اغنية غلطه وندمان عليها. Bon، احنا برنامجنا نتاع مش نتاع اهداءات. راجلها زاد كلمنا وحب زاد هو يهدي لها اغنية بودعك. Donc يظهر لي اليوم فهمتوا شنية الدباره. اليوم باش نعملوا دباره للناس اللي ناويين يستحسنوا، اللي مازالوا ما عرسوش عفوا، والناس اللي عرسوا. دباره اليوم هي عجة بتخديم المخ. اللهم عافينا. Donc اول حاجة ناخذوا couple كيما هذايا، مازالوا كي تعرفوا على بعضهم في قهوة، نحطوهم في القهوة. في قهوة. يحكيوا مع بعضهم في القهوة le maximum، يحكيوا مع بعضهم le maximum. اهم حاجة يبداو في صحفه العسل كيما هكا، ويبدا تخديم المخ من اللحظة الاولانية. مثلا هي تقول له حبيبي وين كنت، نحب شركة ديامونت. وباقي نحركوا المشاعر نتاع ال couple هذا، قد ما نحركوا لهم المشاعر نتاعهم قد ما باهي. هو يجاوبها يقولها انا نحبك يا ورده، انسى جملة حكاية الفرده. باقي قد ما نحركوا المشاعر نتاع ال couple هذا قد ما باهي، وقد ما نحركوا قد ما باهي. من بعد هي تقول له حبيبي انت تغرف في الفلوس بالباله، نحبك تكري لي صاله. يجاوبها هو يقولها انا راني تحبح، عرسنا بالحرام في السطح. بعد ما اتفقوا ولاو في صحفة العسل، نحطوا ال couple نتاعنا لهنا وحدهم هكاك يخموا في العرس، ونمشيو نحضروا العجه نتاعنا اللي هي كما قلنا عجة بتخديم المخ. اول حاجة الساعة ناخذوا زوز عائلات، عائلة العروسة وعائلة العريس. اول ما يتقابلوا الساعة نبداو بالتقطيع والتريش. مهم برشا بالنسبة للعرس التقطيع والتريش. قد ما نقطعوا ونريشوا في بعضنا قد ما باهي، قد ما نقطعوا ونريشوا قد ما باهي، قد ما نقطعوا ونريشوا قد ما باهي. من بعد تبدا الطلبات، زيد دقيق، زيد الماء، زيد دقيق، زيد الماء، زيد دقيق، زيد الماء. قد ما نزيدوا دقيق وقد ما نزيدوا الماء قد ما باهي. نعاودوا نعملوا طلة على ال couple نتاعنا، نلقاهم في انسجام تام. وقتها نبداو نحضروا بشوية بشوية الخطوبة، ما نكثروش الملاك المواسم وكل قدير وقدره، قد ما نحطوا قد ما باهي. ومن بعد شوية المواسم نكثروا المواسم le maximum ونخليهم هكاكا في صحفه العسل مده دقيقة دقيقتين ولا عام عامين. بعد نطلوا على ال couple نتاعنا نلقاو déjà ال couple مخهم شوشت كيما هكا. قد ما يشوشت المخ نتاع ال couple قد ما باهي. من بعد نحطوا العريس نتاعنا باش يحضر الحنة نتاعو، يستدعى صحابه. تعرفوا اللي كونوا في اي حنة في تونس الزهر ضروري. Donc نحطوا الزهر في الحنة نتاعنا، مهم على الاخر. قد ما نحطوا الزهر بالنسبة للمستدعين قد ما باهي، قد ما كثروا من الزهر قد ما باهي. هكاك يوليو موتى بالزهر. بعد ما يكونوا موتى بالزهر وقتها يبدا الضرب. نحضروا رواحنا بالكدا بالكدا ونحضروا العرس نتاعنا بالكيفية هذه. من بعد ناخذوا العائلة الاولانية اللي هي عائلة العريس وعائلة العروسة مع بعضهم باش يحضروا العرس. هذا يقول لي وهذا يقول لي انا، هذا يقول لي ما تخافوش. لا هذا وارد جدا في العرس. لا نفقت. لا ما تخافوش ما تخافوش، هذايا مخ العريس صوته، فهمت؟ وهذا وارد جدا. Donc نحضروا مع بعضنا العرس، ما تخافوش، يصير في اكبر الافراح، ما تخافوش ما تخافوش. Donc نحضروا العرس نتاعنا بالكدا بالكدا، فهمتني؟ يظهر لي باش تاكل بعضها. سامحونا لحظة. مازال. اذا كانت هذه دبارة اليوم، ان شاء الله ان شاء الله عجبتكم، ان شاء الله. كل عام وانتم حيين بخير، وان شاء الله ديما افراح ومسرة. Bon ça va oh ça va ça va. صحيح. هذايا يظهر لي ما عنده حتى علاقة بالعرس، يظهر لي القناصه. تحية لجعفر القاسمي.